عليك أن تتركها للقدر هذه المرة، ولتعلم أنه لو كان مقدرا لك شيء فسوف يكون، حتى وإن كانت المسافة تبعد ما بين الشرق والغرب. ليس لك إلا السعي، افعل أن ذلك الإنسان واطمئن. يرضى بما عليك أن تتركها للقدر هذه المرة، ولتعلم أنه لو كان مقدرا لك شيء فسوف يكون، حتى وإن كانت المسافة تبعد ما بين الشرق والغرب. ليس لك إلا السعي، افعل ذلك واطمئن. الإنسان مستحيل أنه يقدر يحسن من نفسه إلا إذا عنده أمل أنه عيوبه هذه ممكن في يوم من الأيام يتغلب عليها. وأنا في حياتي الشخصية ويعني عندي كان عيوب كثير وذنوب كثير وأخطاء كثير، وبعضها جلست يمكن 10 سنين أجاهد نفسي أني أعالجها، وبعضها جلست يمكن 20 سنة إلين ما عالجتها. ولولا أنه كل مرة كنت مثلا أغلط وأرجع أصلح، وأنه عندي أمل أنه في يوم من الأيام ربنا حيأذن. عملت فايل سيف وجاب لي الملف. جميلة، شكرا. جاي اقول لكم بصراحه، الطريق للقمه صعب، كله سعي مفيش فيه راحه، رحله وانت بتسعى فيها. الطريق هيبقى طويل، بس صبرك والاراده والاستعانه بالله المعين هيكونوا لك وقت ضعفك. عون يشد ما يختفيش، يوم ما تلقى الحمل زاد اوعى كتفك يرميك. قصه ولا بهدله ولا مرمطه، يا مساء الثانويه العامه يا مساء ماده العلوم المتكامله، مساء الخيرات او صباح الخيرات على حسب الوقت انت بتشوف فيه الفيديو ده، سمي ده بقى.
أقول لك تجاوب بسرعة؟ طيب. كم عدد الأصابع في اليدين؟ 10. طيب في 10 أيادي؟ 100. 100. أحسنت. إجابة خطأ. 10 أيادي 50 صح؟ ليش قلت 100؟ العقل إذا دخل في تجربة فإنه يبني على آخر نتيجة. آخر نتيجة كم؟ 10. طيب 10 في 10 خلاص ارمي لا تفكر. يقول الرزق، الأولاد، المال، الصحة، أشياء كثيرة. هل قسم الله الرزق بين الناس وكل إنسان أخذ نصيبه مختلف عن الآخر، واحد أخذ مال وأولاد، واحد أخذ صحة وزوجة صالحة، والكفار العصاة كذلك؟ اسمع، الدنيا لا قيمة لها عند الله تبارك وتعالى، ولو كانت تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى الكافر منها شربة ماء، لأنه يسب الله ويكفر به ويرزقه سبحانه وتعالى. فالدنيا لا قيمة لها عند الله تبارك وتعالى، فلذلك الله يعطيها من يحب ومن لا يحب. من يريد ثواب الدنيا نؤتيه منها وما له في الآخرة من نصيب أبدا. فالله يعطي الدنيا لمن يحب ومن لا يحب، لكن الآخرة لا يعطيها إلا من اللي يحب سبحانه. فلا تهتم إذا هذا كان غنيا وهو كافر، أو كان عنده أولاد وهو كافر ودخل جنته وهو ظالم لنفسه، أي عنده أولاد وعنده أموال لا قيمة لها. فالأمر في هذا أن الإنسان يرضى بما قسم الله له، والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك عليه. عليك أن تتركها للقدر هذه المرة، ولتعلم أنه لو كان مقدرا لك شيء فسوف يكون، حتى وإن كانت المسافة تبعد ما بين الشرق والغرب. ليس لك إلا السعي، افعل ذلك واطمئن.